مرحبا رفقاتي، جبت لكم اليوم حلاوة الحلزون يلي متقاتل مع الحردون. وخدني جيتك خدني جيتك، يا سلام. هذا أكبر مطعم اسمه مطعم مخطى سيتي. طبعا هون شيف هذا فرطوم الخرطوم بزت اللحمة، إذا ارتدت إليه معناتها اللحمة لسه ما استوت. يا سلام، وحرك وخدني جيتك وخدني جيتك. والكبير وصل يا منطقة، يا منطقة، صح صح يا منطقة، الكبير وصل. يعني هدول جابوا هلا المطارق 1 2، يعني لمسة وباص 1 2. طبعا هون واحد واقف حاطط طشة مي قدامه، مية السحايا اسمها. اشفي عجينة مخطة بتطلع لبرا برجع بزتها لجوا. يعني شغل شاق وصعب، ولكن هذا يعني في مناطق الراقية جدا يعني في الهند. طبعا هون معنا زبدة القدش السمران، وبنخبط فيهم 1 2 1 2، لمسة وباص، ميسي ومارادونا. يا سلام. طبعا هون الشباب رئيس العربية عبكتوا مي لأنه لبوا الدنيا وحرقوا المعمل، والدخنة يعني وصلت لباكستان. طبعا هون جابوا الترامس مشان يعبوا بسطولة طبعا، وكلهم لابسين كفوف وبيعات شعر يعني، وشي نظافة وقطافة يعني بشي بشهي. هون بعبوا الترمس. هون الشيف هذا اللي لابس بنطلون مدري ايش هو البنطلون، نسواني رجالي مالي عارفين، ياخدينهم طبعا. هون اشي يعني هي برا على الشارع، هي ال delivery، delivery مخطط الحلزون. طبعا هون فضي الترمس. يا سلام لك المنظر لحاله، يعني واحد بده ياكل وجبه بصير بياكل 10، مشي بشهي. ايوه هون عبرش زيت خروع مع اجرين نمله مطحونه بيلع تراب وبعبيها. طبعا هي كلها معامل لا تمسها الايدي ابدا، تمسها ايدي المكفكفين لابسين كفوف. وهون معنا واحد عبصب زيت قهوة. طبعا هذا لبس برطوش طربوش بني.